أقلاغي أكد الشيخ عبد القادر شعو يدير ساكي غير تيزي وزو ذي نفقنا أساكي هي وس 6 سي رمضان. C'est le deuxième spectacle أتخدم la direction la culture la ولاية تيزي وزو après le spectacle قيضلي et puis أساكي vraiment يعني ذاس يفنا كوسان إمي عبد القادر شعو ça fait يوالف يتسدر تيزي وزو معنا سكوس الكوفيد سكوس ال confinement شحال يقول ولا راه من نفرح سيس وتسقى من الجرجرة أثن تشور الغاشي وإذا حملنا الموسيقى وإذا حملنا الشعبي en particulier. إيه نسترحب الشيخ عبد القادر الشعو. الشيخ مرحبا بك في تيزي وزو وحبينا برك مقبل ما تطلع sur scène, puisque on vous rappelle que le spectacle aura lieu à partir de 22h. Donc pour ceux qui peuvent y venir pour y assister, on vous invite à assister au spectacle. Sinon, nous allons faire un petit direct pour vous. Alors, الشيخ عبد القادر هو واش هو الشعور تاعك كي راك هنا؟ Ça fait شحال قلنا فيها ça fait longtemps ما شفناكش هنا في تيزي وزو. واش هو الشعور تاعك الاول كي راك هنا معنا في تيزي وزو؟ مساء الخير عليكم أزول فلاون. Voilà, je viens d'arriver, إن شاء الله, à Tizi Ouzou, ça fait plaisir. Et voilà, la très belle salle de Djurdjura a vraiment été refait complètement. الله يرحمه الحاجة c'est un bijou. Vraiment, كي تشوف من برا تشوف تقول حاجة انا خلعت vraiment ça m'a دخله والله يبارك وين les coulisses وين كذايا وان شاء الله ونجوزو ان شاء الله ليله شابه voilà ان شاء الله. ومازال المستمعين يشوفونا يجيو مازال الحال انا ما نبداش حتى 10:30 ان شاء الله. هذا هو parce qu'on a en première partie un jeune chanteur مقارن عليم. Donc الشيخ عبد القادر il passera sur scène à partir de 22h30. تولي مثلا ديال لوجينس. Il est en train de prendre son café. Merci beaucoup. On vous dérange un petit peu الشيخ عبد القادر بصح معليش سمحنا parce que اشتقنا نشوفوك وال public تاع تيزي وزو اللي يحب الشعبي يحبك مليح. Voilà, donc مرحبا بك في تيزي وزو. Apparemment انت شيخ d'origine من تيزي وزو ولا من تيكزيرت؟ Voilà, مرحبا بك شيخ زايد في القصبه تما اللي تعلم الشعبي pratiquement. القصبه على باس العش تاع الشعبي كما يقولوا. Exactement. كما خرجوا كاع الفنانين. Exactement. الله يرحمه الحاج مريم الزرق حسن السعيد عمر الإرادة ومن بعد حنا باقي génération جات. Très bien, très bien. هاي سلسله. Très bien. ودخلت الكونسيرفاتوار تاع Alger اللي كان على راسو كان شيخ الحاج محمد العنقا. ومن بعد خداها عبد القادر شرشام. ومن بعد الشيخ عبد القادر شرشام. عطاه كيف كيف المفتاح. D'accord. زاد ثاني combien d'années عبد القادر retraite. Très bien. من بعد c'était l'école تاع محبوباتي محبوباتي في les années 70 نقولوا. انا غير نقول 74 75 مع محبوباتي الاغاني الجديده اللي شفنا بها وبها اللي فتحوا البيبان. تما بديت ال style تاعك من la chanson triste la chanson gaie. الله يسلمك. Voilà, وتما اللي يعطينا quelques titres اللي خرجوا لي مات هذوك ماذا بك الشيخ نتفكروا شويه les titres. Les titres تاعو؟ Les titres اللي كنت تغنيهم في ال disque تاعك, les deux disques تاع les 70. كانت عندي les 45 tours. 45 tours. الاولى لله وشفتو حبيبي هاي غناتها نعيمه على كل حال الجزائريه غناتها يعطيها الصحه mais انا لو كان ما نقدرش نعاود نغنيها لو كان نعاود نغني تاع نعيمه نغنيها tu vois comment ça se passe. صح. هاي وعندي 45 tours. صح. Deux chansons, première partie, deuxième partie ومن بعد زدنا وسالي يا ربي جيراني. يا ربي جيراني. وسالي beaucoup chansons على كل حال. Exactement. C'est grâce à lui وكل واحد عطى له ال costume ديالو ما كانش. اه اللي يقلو. Moi j'ai imité كي كنت صغير j'ai imité حسن سعيد الله يرحمه. الله يرحمه. ومن بعد خرج لي خلاص عطاني اغاني. وزيد الاغنية تاع الوالدين، c'est-à-dire دخلت الدراري rentrée في التاريخ. من تما انا درك الحمد لله، يعني القصيد وجديد، القصيد وجديد. وانت يا شيخ اللي دخلت الموندول الشعبي في الحق، يعني كنت انت تقصر مليح في الاله تاع الموندول. انا والله ماني فارس، نضرب الموندول. من كي يقولوا عليك. ماشي الموندول. نضرب، وهاوليك chanteur الله يبارك ثاني يجوز معنا درك. قلت لك c'est comme ça يعني. والموندول شكون؟ الحاج محمد toujours. حاج محمد. كان الحاج الشيخ الناظور معاه من قبل. كان يضرب معاه الدربوكه. نعم. الله يرحمه. c'est grâce هذه السلسلة اللي رانا رايحين ان شاء الله، ومازال الخير قدامنا. مازال خير ان شاء الله، الله يطول في عمرك يا ان شيخنا. شاء الله، ان شاء الله. Bon spectacle pour tout le monde، يعطيكم الصحه.